السلام عليكم متتبعي قناه فيزا فواياج ماروك. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي يكون اليوم فيديو متميز. ما عليكم غير تبعوا معنا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا كيفاش كيكون ملف ديال الفيزا بالطريقه الصحيحه واللي كنخدموا بها. المجموعه ديالنا اللي كتخدم في هذه القناه قررنا نعطيكم واحد المنتوج بسيط ومزيان، ولكن فيه لي ديتاي اللي غادي ينفعوكم، اللي كيديروا لا ديفيرونس، كيديروا الفرق انطلاقا من التجربه ديالنا لمده سنوات في هذا الدومين هذا. ما بغيناش نهضر معكم بلغه الخشب، غادي نهضروا معكم بالخبايا وكيفاش كنخدموا وكيفاش الناس كيجيو ياخذوا من عندنا الدواسه ديالهم وكيفاش كيخدموهم. حنا شفنا الناس كيفاش كيخدموا في يوتيوب، مشكورين كيعطيو معلومات مهمه. كنتمنى منهم يزيدوا يفيدوا المتابعين ديالهم، والله يسهل على كل واحد. اليوم غادي نهضروا عامه على ملف ديال التاشيره ديال اي دوله في العالم، كيفاش كيكون الطلب، كيفاش تقدر تدفع الطلب ديالك ما يكونوش فيه المشاكل، سواء ديال فرنسا ولا ايطاليا ولا اي دوله في العالم. خليكم معنا ما تمشيوش بعيد. متابعينا الكرام، كما قلت لكم وكما كيعرفوا الناس الجميع، عندنا مكتب ديالنا في مدينه الرباط، وسط مدينه الرباط. كيجيو عندنا الناس من جميع انحاء المغرب تقريبا. كنقدوا لهم الاوراق ديالهم كاع، الفيزات، قرايه، زواج، تجمع عائلي، فيزا سياحه، فيزا عائليه، اي فيزا تقريبا تنقدوها من غير ليميغراسيون ديال كندا باش الناس ما يمشيوش غالطين. والناس كيجيو كيديروا فينا الثقه، كيعطيونا الاوراق ديالهم ابتداء من باسبور، لي كارت ناسيونال، عقود الزواج. الحمد لله ربي ما خيبناش، عمرو ما حشمنا مع شي واحد. والطريقه ديال التعامل ديالنا هي كالتالي: كاين اللي ساكن بعيد ما كنوفروا عليه فلوس ترونسبور وتماره باش يقلب على المعلومه، كنصيفطوا ليه كاع المعلومات في واتساب، حتى كيجمع الوريقات ديالو كيجي عندنا. او لا جا شي واحد كنعطيو له الوقت ديالو، كنعطيو جميع المعلومات اللي تيقلب عليها. بغى يرجع عندنا مرحبا به، ما بغاش الله يسهل عليه. يعني حنا وهاد المعلومات تنعطيوهم فابور، زعما ماشي بالمقابل. كما قلت لكم كنتمنى من الناس يتابعوا معنا مازال يكملوا هذا الفيديو باش نوريهم الطريقه باش يدفعوا الدوسي ديالهم. الدوسي يكون مكتمل ومنتظم ومنظم مزيان، باش ما يلقاش مشكل ملي غيمشي للسونتر ديال تالف مثلا ولا في اف اس ولا شي قنصليه، ما يلقاش مشكل مع داك السيد اللي غادي يشد من عنده الدوسي، لان الورق ديالك راه هي الصوره ديالك. حيت غادي تعطيهم واحد بحال قلتي مؤسسه اوروبيه، ماشي غتعطيهم شي مقاطعه ولا شي حاجه، راه تمثيليه اوروبيه. نتمنىكم تكملوا معنا الفيديو باش نوريكم الطريقه وكيفاش غادي تخدموا الدوسي ديالكم بشكل صحيح. اذا مشاهدينا الكرام، كما قلت لكم الدوسي باش يكون مقاد، اول حاجه الوراق يكونوا نقيين، ما فيهمش ريحه الغموليه وما مكمشينش. المنطق ديال الوراق، التسلسل ديال الوراق خصو يكون محترم كما عطيناكم في المعلومات اللي عندهم في السيت. داكشي اللي عندهم في السيت نتا حطوا لهم في الوراق. مثلا كيبداو بطلب التاشيره، طلب التاشيره خاص يكون معمر بالستيلو، مثلا ستيلو كحل بالنسبه لشي دول. اما بالنسبه لفرنسا راه كتعمر في السيت ديال فرنسا فيزا. طلب التاشيره اللي هو الفورميلير اللي حيت كاين اللي ما عرفش، كيبقى هو الوجه ديالك، خصو يكون داكشي نقيقي امبريمي مزيان وتعمرو وما تضربش على الاغلاط. مثلا غلطتي ما تضربش بالستيلو. ثاني حاجه هي جواز السفر ديالك، فوتوكوبي. لا كارت ناسيونال ديالك حتى هي تكون باينه، ماشي ليغاليزي، غير فوتوكوبي عاديه. جوج صور رقميه، هادو كتلصقهم في الفورميلير بايفي مثلا. هذه حاجات بسيطه ولكن مهمه باش ما ديرش كرافوز، باش ما تقدش تصويره مع جبهتك مع الفورميلير. وثاني حاجه هي انه غادي تزيد عقد الزواج الا كنتي مزوج. الحاله المدنيه، عقود ازدياد بهذا الترتيب هذا. عقود ازدياد انا كنعطيكم الترتيب باش كنخدم للناس. شواهد المدرسيه تكون باللغه الفرنسيه، ما تكونش باللغه العربيه. وكندوزو من وراها الوراق، عفوا الوراق ديال الخدمه ديال الناس. مثلا كدير شهاده العمل، شهاده الاسره، 3 اشهر من الحساب البنكي الا كان موظف. الا كان مستخدم كتزيد اتيستاسيون دو لا سي ان اس اس، و لي 3 ديرني بولتان دو بي تا هما كتزيدو. والموظف ما نساوش خصو لاكارت ديال لاكنوبس. من مور هاد الورقات ديال الخدمه تندوزو الورقات ديال ليبرجمون. مثلا الا كانت جاتك ايبرجمون من شي دوله، اولا كدير ريزيرفاسيون ديال لوطيل تكون كونفيرمي مقاده باينه، وبين المعلومات ديالك مثلا بشي ماركور بحال هذا تقر عليهم باش يبانوا. وتالي رولفي بونكير الا كانوا دي مونطون ما باينينش، انت بينهم بهاد الماركور هذا باش يبان داكشي منظم.
وكتزيد اسيرونس ديال الفواياج ديالك ولي ريزيرفاسيون ديال لوطيل كما قلت لكم وديال البي يكونوا كونفيرمي. من بعد ملي كتجمع هاد الوريقات هادو كاين مسائل صغيره اللي كتبين بلي انه راك منظم. مثلا بحال هاد الملف هذا كتجمع الوريقات ديالك كاملين كديرهم فوتوكوبي كتجمعهم في ملف بحال هذا بحال هكا منظم مقاد كدير غير 5 دراهم. وصق التصويره ديالكم كما قلت لكم بشي ايهو لصقه عاديه فهمتي وكتبان الدوسي تيبان على مولاه بلي راه منظم. حتى هذاك السيد اللي غادي يستخدم من عندك الدوسي تيولي مرتاح معاك في الخدمه. هادشي اللي كاين. واحد النقطه نشير ليها هي طلب التاشيره. حاول ما امكن كما قلت لكم ما تبقاوش تضربوا عليه فهمتي. الا غلطتي في شي حاجه حاول تامبريمي واحد اخر من جديد وعاودو وما يكون غير خير ان شاء الله. النتيجه ديال الملف منظم هو ملي كتمشي للشركه اللي مكلفه مثلا تي ال اس ولا في اف اس ولا بي ال اس او القنصليه مباشره، السيد اللي كياخذ عندك الوراق ما تيقول صبحنا على الله مثلا ولا تيكون عندك دوسي مقاد تيكون فرحان معك تيعطيك الوقت ديالك. السيد تيكون مرتاح كما قلت لكم تيطريط الدوسي ديالك على احسن وجه. وتا انت ما تيبقاش يقول لك عطيني هذه الورقه راه هذه الورقه فينا هي هذه الورقه ما جبتيش هذه الورقه ولا يقدر هو يتلف لك الوراق بقوت ما تيكونوا هما زربانين وتيكون عندهم التك في الخدمه. اما الا وجدتي ليه دوسي مقاد مثلا تيطريطيه على خاطرو وتا هو تيعطيك تيدرس الملف ديالك بشكل صحيح. هادشي كتحط ليه الدوسي ما كيهضرش معاك نهائيا. اذا كان دوسي مقاد ما تيهضرش معاك. انا عندي ناس الحمد لله تيجيو تيجلسوا هنايا في كرسي تلقات لهم الدوسي تيهز الدوسي ديالو تيمشي كيدفعو بالزربه تيعيط ليا تيقول لي شكرا اخويا راه الدوسي ديالي انا حطيته ميم با 10 دقائق دوزني راه ما هضرش معايا ما سولني على حتى شي ورقه. والحمد لله نتوما كما قلت لكم الدوسي يكون مقاد نقيقي وديروا في ملف بحال هذا ملف ولا اي ملف المهم يكون داكشي منظم باش حتى هو تيكون مرتاح ما تيبقاش يزرب عليك. يقدر يخرجك مثلا على ورقه هي راه عندك في الدوسي ولكن داكشي عندك مخربق. شحال من واحد مثلا فيزا ديال فرنسا تي امبريمي داك الفورميلير ومع داك الريسيبيسي دوموند اللي تيخرج الورقه هما 2 صفحات تيكون امبريمي كيديه هو للتائلات مثلا بقوت من الوراق الدوسي ما مقاد هو تيبقى يطري تيقول ليه سير راه نسيتي واحد ريسيبيسي دوموند انت راه عندك تيدق مخرجك على برا كتمشي كتقلب تلقى عندك في الدوسي وملي كتدخل كتخلص واحد 300 درهم زايده. اذا المشاهدين الكرام كما قلت لكم حاولوا ما امكن تقادوا وراقيكم راه حيت وراقيك هي الصوره ديالك. الا كان داكشي منظم يعني انت راك منظم. راه الوراق ديالك غادي يمشيو للقنصليه مثلا باش يتريتو باش يعطوك الفيزا او ما يعطوكش الفيزا. يعني راه الوراق ديالك كيمشيو للتمثيليه دبلوماسيه اجنبيه ماشي اي بلاصه. ونتمنى انكم فهمتوا مزيان هذا الموضوع شرحت لكم. اللي ما فهمتش شي حاجه يكتب لي في كومونتير ان شاء الله راه باقي فيديوهات جداد غادي نديروا فيديوهات على اي حاجه بغيتو اللي كتبتوها لي في كومونتير انا كنوجدها لكم. وما تنساوش تابوناو معنا في لاشين وبارطاجيو مع احبابكم. اللي ما فهمتش شي حاجه راه كنعطي نمره التليفون تنجاوب. اللي ما جاوبتوش غير خلي لي ميساج ملي تنكون مسالي راه كنجاوب. وشكرا لكم على التشجيعات ديالكم. تنتمنى انني نكون عند حسن الظن ديال الناس اللي كيتابعوني. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.